هذاك الملف الذي فجره بائع السمك ذاك الشاب بمدينة مراكش حول التلاعبات في الثمن ديال سمك السردين. نبغي نقول بانه راه ما كاينش غير السردين في البحر. المغرب فيه جوج بحوره، ما فيهمش غير السردين، فيهم انواع اخرى. لا احنا خلاونا، يعني هما سلطوا الضوء على ثمن السردين يعني والتلاعبات اللي كيعرف يعني على مستوى الثمن ديالو الى اخره. خلاونا ملهيين مع ثمن السردين، يعني السردين ديال الحازقين. ولكن هاد الحازقين هادو واش ما عندهمش الحق في الانواع الاخرى ديال السمك؟ واش الكافيار غير ليهم وحنا السردين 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 السردين؟ حتى في الحومات كتلقى هذاك اللي كيبيع السردين مسكين في الاحياء الشعبيه، كتلقى تيقول السردين السردين. ولا حول ولا قوة الا بالله.